يا جماعه انا عايزه اعرف ليه عيانه في بدايه الحمل بتاخد 11 نوع من الادويه؟ العيانه اللي هي اصلا بتاخد الفوليك اسيد بالعافيه، لو بلعت الفوليك اسيد ده بنعمل احتفالات وتكبير، ليه المفترض ان هي تاخد 11 نوع دواء في بدايه الحمل؟ عيانه جايه لي في متابعه حمل في اول 3 شهور، بتوريني الروشته بتاعت الدكتوره اللي هي ماشيه معاها. العيانه بتعيط من كتر الادويه اللي هي بتاخدها. اما بصيت في الروشته لقيت 11 نوع من الادويه. مش كده بس، الادويه في حاجات متكرره، يعني المثبت بتاخده برشام وبتاخده لبوس، الفوليك اسيد بتاخده من سايل فوليت وبتاخده فوليك اسيد، الفيتامين بي اللي هو اصلا يعني احنا مش محتاجينه في اول 3 شهور في حاجه، بتاخده برده نوعين، قرص لزق على اللسان واقراص. كميه علاج غير طبيعيه ملهاش اي مبرر غير ان انا بدي العيانه كل حاجه في الدنيا عشان خاطر العيانه ما تروحش للدكتور تاني يديها دواء انا ما كنتش مديهولها، او يعني اسباب اخرى بقى ان احنا يعني بنراضي شركات الادويه مثلا. انما ان احنا نكتب للعيانه كل كميه العلاجات اللي ملهاش اي اساس، حتى العيانه اصلا ما بتشتكيش من حاجه، بتشتكي من ادويه كتير بس. فالفيديو ده عشان تعرفوا ايه الحاجات المطلوب ان انت تاخديها في اول 3 شهور في الحمل. احنا مش محتاجين في اول 3 شهور من الحمل غير ان احنا ناخد الفوليك اسيد، ويفضل كمان الفوليك اسيد ده ناخده من قبل الحمل ب3 شهور. لو انت خلاص وقفتي الوسيله بتاعتك او انت لسه متجوزه ومستنيه حمل، يفضل ان احنا نبتدي الفوليك اسيد، مش لازم نستنى ان احنا نحمل عشان نبتدي الفوليك اسيد. تاني حاجه محتاجاها ان انت تاخدي في دروب اللي هو الفيتامين دي بجرعات قليله، جرعه وقائيه، مش محتاجين الجرعات الفظيعه الكبيره قوي 10000 و100000 ومحتاجين جرعه وقائيه كل يوم، لان لقوا ان الجرعات الصغيره متكرره بشكل يومي افضل من الجرعات الكبيره. محتاجين كمان ناخد اسبوسيد، انما مش من اول يوم في الحمل، الا في حالات خاصه طبعا اجهاض متكرر او كده. انما لو حملك عادي طبيعي او حملتي قبل كده وما حصلش اي مشكله، بناخد الاسبوسيد ده من الاسبوع ال 12 للاسبوع ال 16، يعني تقريبا اللي هو نص الشهر الثالث لحد نهايه الشهر الرابع، ده البدايه، ونفضل مكملين عليه لنهايه الحمل. وفي الاخر لازم تعرفي ان التغذيه الصحيحه دي اهم حاجه تجيلك منها فيتامينات ومعادن وكل اللي جسمك محتاجه. مش هنعتمد على الادويه بس، ويمكن نعتمد على الادويه شويه، بناخد حاجات حديد وكالسيوم بعد كده في الحمل عشان خاطر يعني ما نوصلش لمرحله الانيميا والكلام ده. انما الفيتامينات والحاجات اللي بناخدها من الاكل بتبقى افيد بكتير من الحاجات اللي بناخدها من العلاج. انا دكتوره ياسمين سعيد، اخصائي النساء والتوليد وعلاج تاخر الحمل.